طيب وضميرك يا مختار؟ ايه ايه علينا زرنطيطه، شو دخل ضميري بالنص؟ انا قمت فلقه لجوده لحتى اعطيته العجل، بوس دياتي بوس لحتى يقبل فا. لك مزبوط مزبوط، لك تعال جنبي، لك تعال جنبي، العمك عيوني عيونك، مزبوط كلامك، بس انا قصدي يعني الارض تبع هذا الجد بجوده يعني ما بتسوى اكثر من هيك، والله بتسوى يمكن. صراحة الانسان عنده ضمير وانا عندي ناموس وضمير ولابني، الارض بتسوى اكثر من هيك، ولو اشتريتها شركة دفعت له اكثر، بس هو بده داكيش بين الارض وبين العجل. مزبوط كلامك، بس عيوني عيونك، لك تعال شوي، لك تعال جنبي، تعال جنب عمك المختار. شد معه، شد معه. وهلا شو بدنا نسوي يعني؟ ليك عمي زرنطيطة، العجل مباوع، والبضاعة التي تباع لا ترد ولا تبدأ. أنا معك بهالحكي يا سيدي المختار، هالحكي بقانون البيع مزبوط، بس يعني كضمير، كضمير، ضميرك بيطوعك. طيب هلا شفت الأرض تبعك بطلوع الريح، شو بدك فيها؟ ما بدي فيها شيء. طيب شو رأيك تكتب لي فيها سند وأنا بعطيك العجل داكيشة؟ موافق، إنقاذا لجاري موافق، تعال شوي، ولك تعال شوي، ولك تعال شوي، ولك تعال شوي، وعم عيونك، ماشي خيا، موافق أنا، موافق يا سيدي المختار، شو ما بدك بصير. ولك شبك الآن، شبك بيرجعوا ولا 60,000 جهنم ما يرجعوا. كله منك انت، كله منك، ولك ضليتي تزني فوق راسي، تزني فوق راسي لحتى شريتيني هالعجل، وعلى قولة المختار ما عجبته البقرة، ما مرتاح منها، اما ناقص غير يمدلها فراش ويغطيها بالحاف. يقطعوا لعمرك الهي. وشو دخلني انا؟ هيك سمعت. هيك سمعتي؟ لانه بتسمعي انت، والحشا انت ما بتسمعي من دينيكي، بتسمعي من مناخيرك، بتسمعي انت. لعمة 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 على هالورطة. ها اجوا العجل معه، بالظاهر ما ترجع. تعال خلصنا بس عيون عيونك، تعال. عيونك على شو صار معك؟ شو صار معك؟ ليش مرجعوا؟ ما رجعوا ما هيك؟ حسبتوا لها الحساب. شكوتوا لها، شكوتوا لها، قال حسب الحساب. خذ تعال، هي الحجة تبعك، شقة 20 سنة، مبسوط؟ رجعوا يعني؟ لا لا رجعته ولا بطخته، ابن البيسة بلفني الي فهناه، أنا انبلفت فهناه. والله قلت لك، قلت لك انه ما بيجي من وراه لجوده غير وجع القلب، ما كنت تصدق. لك اسكتي بقى، سدني معك، دخيلك على الارض، ما بتجيب تعب، ما بتعرفي هالشيء يعني. لك عم بيقولوا هنيك الاراضي بدها تصير هيك فيها مطاعم شيء قبها العادة. لك كل عمرهم بيقولوا ما بيعملوا شيء، حاجة. لك هالمرة عن جد لا. ايه ولك شبك شبك، ولك شبك، ما بقى ما بقى ما بقى تلعي الضمة. لك ما حاجة ابن البيسة بلفني، انت ما بدك تزيديها على قلبي، لك علي ما علي، هيك نفسيتي مدري شو بقى، لك مشاعري مشاعري دخلت ببعضها حاجة. خلص ولا بنذبحه وبنبيعه وخلص امرنا لله. طاحت مشاعري.